السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. ايوا نهاركم مبروك، تصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي. اللي عجبها الفيديو دير واحد like ودير commentaire ودير شي commentaire زوين محفز للقناة، واللي ما مشتركاش في القناة تشترك معايا، ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم حسبيه. اليوم بغيت ندير واحد الكيكه بهيرنيس، كلشي كنعرف هاد الهيرنيس اللي كياكلوا الوليدات الصغار. المهم كتجي رائعة وكتجي زويونه واقتصادية، وبغيت نشاركها معكم. المهم هنا عندي الكاكاو داك المر كلشي تيعرفوا. عندي هنا 3 ديال البيضات، وعندي هنا 4 ديال الباكيات ديال الهيرنيس، عندي كاس ديال الحليب، وعندي واحد شوية زيت قل من نص كاس، عندي هنا 2 خمارات ديال الحلوى، وهنا كاس ديال السكر ديال سنيده، وهنا عندي الخلاط الكهربائي. وغادي نبداو على بركة الله. المهم زيد انا جات تخدمي معايا، زيدي. المهم صاحبتي عندي هي اللي غادي غنصايبوا هاد الكيكه، وبغينا نوجدوها معاكم. هنا غنبداو نديروا 3 ديال البيضات كما كتشوفوا. بسم الله. طق طق طق. كاس ديال السكر عندنا البنات، كاس السنيده، حليب. انا ما عنديش هذيك علاش كنحط التليفون، كنخدم غير بيد وحده. اللهم انا نشد التليفون وهي تخدم. بعد ما خلطنا البيض كيجي على هذا الشكل كما تشوفوا. هنا غنحلو دوك الساشيات ديال الهرنيس. هذه الكيكه المفضلة عندي، كتعجبني بزاف، كتعجبنا. جات قلت لها اجي نوجدوها مع المشاهدين، وكتجي خفيفة بالنسبة اللي جات الطحين، كتجي لذيذة. دابا في بلاصة الطحين تديروا هيرنيس، هذا هو هيرنيس ديال الاطفال باش كبرنا حنا نيت. بغينا نمشيو معكم خطوة بخطوة، راه عندنا كان بامكاننا نحلوه ونحطوه حتى هو، ولكن بغينا نبداو نخدموا معكم. غير سير انا جاي نشوفوا الخليط كيفاش طلع. لا تشهيتي نشربو. شربي. دابا هنا تنزيدو الكاكاو على حسب جوج معالق كبار البنات. شفت واحد اللون. دابا غنزيدو الزيت. سمحوا لي راه جيت درتو هو الاخر، كان عليا نديرو مع البيض ومع السنيده، كاين ماشي مشكل. دابا غنزيدو هاد الساشيات ديال خميره الحلويات. واحد الحاجة نقولها لك حسبيه بالنسبة لدابا هاد الخمارات، الا بغيتي تخوي هذا في واحد الاناء ودير كاين ديك الطراب باش وتعاودي تخلطي بيدك، ولا بغيتي ديري هنايا ما على حسب بغيتي، عادي ماشي مشكل. خلطي كلشي تما وتكبي في ال moule direct. الا كان مزروب وكان بزاف انا ما بقاش الوقت. دابا ال moule غندهنوه بالزبده البنات باش ما يلصقش لينا داك الخليط. ما كتلصقش. هنا درنا انت بالنسبة حسبيه ما بغيتيش ديري الطحين ودرتيها الزبدة ماشي مشكل، ولكن على حسب ال moule. كاين ال moule باش ما يلصقش. كاين بعض ال moule. الخليط هو هذا البنات، غادي نشوف. قلت لك راه تشهيت غير نشربوا انايا هذا الخليط هذا. كتجي زوينة البنات بالنسبة ديروا هيرنيس بلاصة الطحين، تتجي لذيذة الصراحة. ها نتوما البنات، ها هي الكيكه ديالنا، هي غادي ندخلوها الفران وغندوزو معكم باش نوجدو. طيبت الكيكه ديالي في الفران. هنا غادي نصايب ال sirop باش غنسقيها. عندنا كاس ديال الماء، نص كاس سنيده سكر، وعندنا هنا قهوة سريعة الذوبان نيسكافيه، كندير منها معلقه. وغنردوها على البوطه تذوب لينا ونكملوا معاكم الفيديو حتى الاخر. كتحركينا تيذوب هادشي باش تذوب السنيده مع ايوا ها هو واجد لينا على حقه طريق. ها هي غلات، كطلع فيها الغليه كنطفيو عليها البوطه. بعد ما طابت لينا الكيكه ها نتوما كتشوفوا البنات كي جات رائعة، واخا واحد شوية البوطه هنا لهباتها ليا، كنت مجهده شوية البوطه. دابا كنبداو نسقيو. كتسقيوها كاملة. الرويحه عاطيه مع ريحه المسكه. كندوزو لمرحلة التزيين. هنا عندي vermicelles، هادو حبيبات ديال الشكلاط، هادو حتى هما شوكولا كما تشوفوا. هنا جوج galettes ديال الشوكولا. وخلوكم مع الفيديو حتى الاخر. نبداو على بركة الله. بسم الله. هنا كنزينوا به الوجه ديال الحلوة ديالنا. المهم البنات الحلوة كيف ما كتجي راه كيف ما كتشوفوها نتوما راه كتجي بحال القطن ما شاء الله، بحال القطن، كتجي رائعة. توجدوها للضياف ديالكم. جاية عندي واحد صاحبتي عزيزه عليا الصراحة، وكنوجدوا باش نشربوا كويس ديال اتاي. المهم خلوكم مع الفيديو حتى الاخر، وكنتمناو تبارطاجيوه مع البنات اللي باغيين يصايبوا شي حليوه باش يدوزوا كويس ديال اتاي. بالنسبة عرفتي حسبيه. نعم. بالنسبة للتزيين اللي بغى على حسب الخاطر، ولكن انا كيعجبني هاد الشوكولا. كل واحد كيزين على الذوق ديالو شنو كيبغي. ولكن وبالنسبة لهاد الحلوة ديال vermicelle chocolat، هاد بالنسبة ديال الهرنيس كيجي فيها هاد الزين، كيجي فيها رائع جدا. المهم البنات وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى يعجبكم، يكون خفيف ظريف على قلوبكم، تبارطاجيو، تخلوا ليا واحد les likes يكون زوين محفز للقناة. اللي ما مشتركاش دير اشتراك باش يبقى يوصلك الجديد. هنا كنديروا الوجه ديالها بال vermicelle. كاين داك ال vermicelle الملون، لا ما تيعجبنيش هذاك، على حسب يعني شوية على حسب اللي كيعجبو. تيعجبني تيجي بحال مشريه من السوق، فهمتي. ها نتوما البنات كي جات الحليوه ديالنا هي هذه، كجات غزاله والله العظيم. غير ها نتوما البنات الكيكه ديالنا اللي صوبنا هي هذه، كتجي زوينة رطيطبه. غنوريها لكم واحد الطريف منها، انا كنصور بيد. شوفوا البنات كيفاش كتجي بحال القطن، كتجي غزاله. وصاحبتي جات عندي، مرحبا بك، مرحبا بلا شروق. وجدنا لها goûter على قد الحال. لا تبارك الله الخير هذا تبارك الله. ايوا هي هذا الفيديو ديالنا هو هذا. لا نجات ها هي كتكب لينا اتاي. هانتوما نجات كتكب لينا كويس ديال اتاي. اتاي كتكب تبارك الله. خلينا نكبو.